شويه رز كده حلوين بالشعريه، بسيط خالص ولكن بطعم مختلف، مش زي اللي بنعملها احنا على طول كده، لا احنا هنعملها بالورق لارو والحبهان والمستكه. ماشي، عندي هنا كوبايتين من الرز، كوبايه من الشعريه. ماشي، مثلا طبعا حسب ما انت عايزه قد ايه، كميه الرز، كميه الشعريه، ورق لورا، حبهان، ومستكه. المستكه بقى ما جاتش، في عندي مستكه الحمد لله الحمد لله، وسمنه. ماشي، سمنه او زيت، هناخد معلقه سمنه كده او معلقتين ثلاثه زيت كده كده برضو. تمام، بصوا حطيت شويه الشعريه اللي عايزه احملهم، معاهم بقى كل التوابل دي، مستكه 3 4 فصوص بالكتير، ما تكتريش عن كده اهم، والسمنه وورق لورو، حاضر، وحبهان 3 4 برضو. نحمر بقى عادي خالص كده الشعريه مع كل البهارات اللي احنا حطيناها دي، ورق اللورو، حطينا الحبهان، حطينا المستكه. الريحه يا جماعه مش معقوله، جباره. الشعريه خلاص اهي، بصوا بقى حط بقى الرز، ماشي، ملح بقى، غالي اهو، هوطي النار بعد ما يغلي كده، هروح موطيه النار عليه وسايباه يعيش حياته بقى. عايز اشوف ولا حاجه؟ حط النار عليه على الاخر، تقليبه صغيره كده. والرز ايه اخباره؟ نطمن عليه برضو. ده سنه صغنونه، حبة صغيرين كل سوا خلاص.